الله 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 يمسي يعمل. ما شاء الله ما شاء الله. خلاص. لا ثبت اليدين. لا خلي نزل هناك. الله أكبر. نزل اليد. شد. قوم. شد. ثبت الآن. بس ارفع بس ارفع يكون شوي مش سريع شوي عدل ايوه ارفع شاب معليش يلا مرة ثانية يلا لا تخلي رجع حاول تثبت ما ترجع يلا شوي